Bonjour, dans cette vidéo, on va apprendre à mettre un problème en équation. C'est parti. Negatif. Wow, magnifique. Problème et équation. Mise en équation d'un problème. قبل ما نخدمو على واحد l'exercice، أول شيء غادي نديروه هو غادي نعطيو واحد التذكير على les étapes كيفاش كنخدمو un problème. Pour résoudre un problème, on suit les étapes suivantes. La première étape اللي هي choix de l'inconnu. في هذه المرحلة كنحاولوا نديرو واحد الاختيار ملائم بالنسبة للمجهول. Deuxième étape اللي هي mise en équation، صياغة المعادلة. Ensuite, résolution de l'équation. Ou la dernière étape اللي هي retour au problème. دابا غادي نديرو l'application ديال هاد les étapes على un problème. هنا un exercice d'application. Un père dispose de 1600 dirhams pour ses 3 enfants. Il veut que l'aîné ait 200 dirhams de plus que le second et que le second ait 100 dirhams de plus que le dernier. La question, quelle somme doit-il donner à chacun? في هذا البروبليم عندنا واحد الأب عنده 1600 درهم بغى يفرقها على 3 ديال الدراري. الابن البكر بغى يكون عنده 200 درهم دو بلوس زايدة واحد 200 درهم على الثاني، والثاني تكون زايدة على الآخر 100 درهم. دونك شحال غادي تجي كل واحد؟ كيف ما قلنا في لا بروميير ايتاب هي شوا دو لانكونو. افضل اختيار ممكن نديرو انا هو نعطي اكس بالنسبة الاخير، وبالنسبة ابن الثاني غادي تكون عنده واحد 100 درهم زايدة. كيفاش غادي نعبر عليها؟ هي اكس بلس 100. وبالنسبة للابن البكر خص تكون عنده زايدة واحد 200 درهم على الثاني، دونك غادي تكون عنده اكس بلس 100 بلس 200. Deuxième étape. Deuxième étape غادي نديرو لا ميز اون ايكواسيون. فهاد لا ميز اون ايكواسيون كيف ما قلنا عندنا الابن الاول الا جمعناه المبلغ ديالو مع الابن الثاني مع الابن الثالث غادي يعطيونا 1600 درهم اللي هو المبلغ اللي عند الاب. دونك شنو غادا تكون؟ غادا تكون اكس بلس 100 اللي هي ديال الابن الثاني بلس اكس بلس 100 بلس 200 اللي هي ديال الابن البكر ايغال 1600 درهم. هذه هي لا ميز اون ايكواسيون. l'étape suivante هي résolution de l'équation. فهاد لا ريزوليسيون كنعاودو نكتبو هاديك لا ميز اون ايكواسيون و تنديرو لها الحل. عندنا x بلس x بلس 100 بلس x بلس 300 إيكالا 1600 درهم. دونك هنا غادي نحاولو نجمعو الأعداد المجهولة في واحد الطرف، الأعداد المعلومة في الطرف الثاني، وغادي نحاولو نحسبو. عندنا x بلس x بلس x غادا تعطينا 3x، و 100 بلس 300 هي 400 إيكال 1600. غادي نهزو هاد 400 غادي ندوها للطرف الثاني غادا تولي موان 400، تولي عندنا 3x إيكالا 1600 موان 400. 1600 موان 400 اللي هي 1200، دونك غتولي 3x باردون إيكالا 1200. ما بين 3 و x كاين لو برودوي، دونك هاد 3 إلا مشات للطرف الآخر غادا تولي ديفيزيون، غادا تولي عندنا x إيكال 1200 divisé par 3. 1200 divisé par 3 كتعطينا هي 400. alors x égale à 400. من بعد كتجي لا dernière étape اللي هي retour au problème. في retour au problème قلنا x اللي لقينا فيها 400 كتمثل لينا
لا سوم اللي غادي يشد ابن الثالث. الوغ هنا لا سوم دوني او ديرني غادي تكون عنده 400 درهم، وكيف ما قلنا الابن الثاني زايد على الابن الثالث بواحد 100 درهم، غادي تولي اكس بلس 100 درهم إيكالا 400 بلس 100 إيكالا 500 درهم. وبالنسبة لليني غتكون عنده واحد 200 درهم دو بلس اللي هي اكس بلس 200 بلس 100 هي 300، اكس بلس 300 إيكالا 400 بلس 300 إيكالا 700 درهم. هنا كتكون واحد ليطاب ممكن نديروها ممكن ما نديروهاش، اللي هي ديال لا فيريفيكاسيون، بغينا حنا نتاكدوا من هادشي اللي درنا واش صحيح ولا لا. كيف ما قلنا عندنا الابن الاول عنده هنا 400 درهم، والابن الثاني عنده 500 درهم، والابن البكر عنده 700 درهم. الا درنا لاديسيون ديال هادو خصنا تكون عندنا 1600. الا ما لقيناش 1600 صافي دير كو هنا عندنا واحد لو بروبليم. هنا فهاد لي فيريفيكاسيون عندنا 400 درهم بلس 500 درهم بلس 700 درهم إيكالا 1600 درهم. إذن ريزوليسيون اللي درنا كلها صحيحة. وبهذا غادي نكونو سالينا الحلقة ديال اليوم. إن شاء الله نتلاقاو في حلقة أخرى.